دونك السلام عليكم. اليوم غادي نخدمو التيوريم دو بايز. هنا كاينه في ليكونومي فيليير ايكونومي اس 2 اللي ديال فيليير ايكونومي اس 2 كلشي تيسول عليها ماشي شي حاجه. دونك غنحاولوا اليوم نديروها. غادي تفهموا هادشي مزيان. دونك اي اكزرسيس غادي تفهموا مزيان. اول حاجه نخدموا واحد ليكزومبل اللي ساهل. غنمشيو بحال دابا لافاك. لافاك كنختاروا بحال دابا شي فاك فيها 3 فيليير. قد يكونوا فيها 40 قد يكونوا فيها 5 على حسب لافاك، على حسب ليكزرسيس اللي عطيناهم. دونك هاد ليكزرسيس هذا داكزومبل لا فاك فيها موين ليكونومي، موين سيونس مات، موين سيونس فيزيك. ضروري هنايا غادي يعطيونا دي بورسونتاج. دونك كيقول لك اللي داير ليكونومي هما 60%، اللي داير سيونس مات 15. دونك اللي هنايا سيونس فيزيك قد ما يعطيهش الكورس تحسبو راسك. هذا زائد هذا ايكال 100%. دونك شحال يبقى لك 25. ابخي خاصك تعمر هادشي اللي عندك هنايا. دونك هادشي عنده داكشي ليي. دونك اللي تهضروا على ليكونومي بحال تهضروا على السيونس مات بحال تهضروا على السيونس فيزيك. دونك يقد ليكزيرسيس يكون تهضر على الناس اللي جابوا مونسيون، يقد يكون تهضر على الناس اللي جابوا قل من 10، قد يكون تهضر على الناس اللي نجحوا ادمي على حسب ليكزيرسيس. يكون الناس اللي جابوا قل من 5 راتراباج. دونك تيهضروا على حسب ليكزيرسيس. حنا في هذا ليكزومبل نخدموا على حسب الناس اللي جابوا مونسيون. دونك انا ندير الناس اللي جابوا مونسيون. دونك كنسميها ام. اللي ما جابوش مونسيون تسمى ام بار. اي حاجه العكس ديالها في probabilité هي ام بار ا بار بي بار ولا نون بي بار هي نون بي. اللي تيخدم شي لوجيسيال يكتب نون بي طالو بي بار. سيونس مات ام بار ام بار. صافي حاجه وحده ضروري اللي عندك هنا خصو يكون عندك هنا. ما يمكنلكش دير هنايا ام بار تجي دير هنايا ا بار، ما عندكش الحق. صافي دونك اللي عندك هنا غيكون عندك لهاد الجي. الو دونك هنا غيكون عاطيك دي بورسونتاج. ضروري يكون عاطيك دي بورسونتاج. اجي يقول لك بحال دابا اللي جابوا المونسيون موين ليكونومي 70%. يجي لينا سيونس مات اللي ما جابوش مونسيون 90%. سيونس فيزيك اللي ما جابوش مونسيون 85%. دونك انا باش نكمل هادشي خاصني هنايا 100%. لا سوم ايكال 100%. ديجا اي راسين خاصها تكون لا سوم ايكال 100%. دونك 70 تبقى 30، 90 تبقى 10، 85 تبقى 15%. ابخي من بعد واحد لا كيسيون تتكون قليله مي اللي عنده بروف واحد يعني في لافاك اكدر سيكسيون بي سي دي يمكن مع شي حاجه بحال هكا تيقول لهم كتب هادشي اللي عندي هنايا ردوا ليا كوم بروبابيليتي. دونك كيفاش نردوا هادشي كوم بروبابيليتي؟ غنبدا من هنايا. شنو هادي؟ بروبابيليتي ديال ايكونومي. دونك بروبا ديال ايكونومي ايكال 0.6. بروبا ديال سيونس مات ايكال 0.15. بروبا ديال اس بي ايكال 0.25. صافي دونك انا ساليت هادي. غنمشي دابا للجهه الاخرى. هادي شنو هي؟ هادي بروبا ديال مونسيون ولكن ماشي كلهم بروبا ديال مونسيون ولكن ايكونومي. هاد ولكن ايكونومي تسميوها ساشون. كيفاش نكتبوها؟ تندير بي ام ساشون يعني جاي من ليكونومي ايكال 0.7. هادي نهضر هادي الاولى هادي الثانيه. بي ديال ام ساشون سيونس مات ايكال 0.1. الثالثه تنخلي واحد اسباس من بعد نقول تعرفوا علاش. و بي ديال ام ساشون اس سيونس فيزيك ايكال 0.15. صافي دونك غنمشي هاد لاسباس ديالنا نعوض به هذا. شنو هو هذا؟ سي ام بار ساشون ايكونومي. بي ام بار ساشون ايكونومي ايكال 0.3. بي ام بار ساشون سيونس مات نعوضو ب 0.9. بي ام بار ساشون سيونس فيزيك نعوضو ب 0 et هذيك 85. الوغ دونك ساليت دابا كيستيون الاولى. ثاني حاجه واحد لا كيستيون ديما تتحط علينا
دونك هذا هو الاول. ندوز دابا لي كيسيون اللي تيتحطوا. دونك دابا يمكن ليا هادشي نسوبريمي، ما يبقاش عندي ما ندير به، حيت ديجا باش نكتب هادشي دونك هادشي ما عندي ما ندير به. دونك لا كيسيون اللي تحط ديما واحد لا كيسيون اللي تكون عندكم كالكول بروبابيليتي دو ام، يعني ام شنو هي؟ كاينه هادي كاينه هادي. دونك probabilité de m هادي شنو هي؟ هادي m inter économique، هادي m inter sciences maths، هادي m inter sciences physique. دونك انا باش ندير probabilité ديال m خاصني نجمع بروبا ديال هذا بلس بروبا ديال هذا بلس بروبا ديال هذا، هذه هي بي دو ام. دونك هادشي اللي غندير دابا، غنسوبريمي هادشي ما عندي ما ندير به دابا. من بعد نسوبريمي داكشي الاخر غير باش يبقى ليا، حيت دابا لي دوني كاملين ولاو عندي. دونك غيقول لك كالكولي بي دو ام. بي دو ام خاصني نكون عارفها هي بي ديال ام ايكال بي ام انتر او هي ايكونومي نسميها plus PM inter sciences maths plus PM inter sciences physiques. ونحيد لي هاد العجب هذا. هادشي كامل عندي ما ندير به دابا، حيت داكشي اللي عطانا كامل رديتو هنايا. الوغ دونك هنايا خاصني نكون عارف حاجه وحده، لانتر تيعطيك ساشون. نعطيكم جوج حوايج. لانتر تيعطيك ساشون، دونك غنكتبها هنا في الكود. هذا الكود بي ديال ا انتر بي تيعطيك جوج، اما بي دو ا ساشون بي فوا بي دو بي اللي عندي هنا واللي عندي هنا، سينون العكس بي دو بي sachant A fois P de A. Donc على حسب لي دوني اللي عندي انا. دونك بحال دابا هذا واش غندير P de M، انا غنشوف هذا هو الاولاني، واش غندير P de M فوا ولا P de E فوا. P de M ما عنديش ديجا، انا داكشي اللي دونك غتجيني P de E. دونك غتعطينا P de غتعطيني P ديال E ياك فوا P ديال M sachant E plus les sachants اللي تيكون هنايا plus P sciences maths fois P ديال M sachant sciences maths plus P2 SP fois P2 M sachant SP. Alors وهادشي عندي كله هنايا. P de E هي 0,6، P de M sachant E هي 0,7، P de SM 0,15، وانا غادي ونبدا نحسب كل حاجه بوحدها. دونك هذا هي بايس اللي محمقه لكم. الله يسهل الامور.